Recording ديال ال groups وال cue. كما شفتوا باتشينا في الفيديو اللي قبل، باتشينا درنا patch normal و نبداو نديرو record ولا شي حاجه، كنمشيو layer 1، كاين layer 1، layer 2، layer 3، okay. هاد les layers هادو تقدر تعمرهم كيما بغيتي، okay. تسجل، قلنا شي حاجة custom ديالك، تقدر تسجلها في اي layer بغيتي، كدير record هذيك ال layer اللي بغيتي. Donc الا بغينا نريكوردو شي حاجه، كيبان لينا ال group تما. Donc par exemple بغينا نريكورديو هاد ال Maverick تاعنا، clique على Maverick بال group، okay. ومن بعد تقدر تمشي new head، okay. الا بغيت تسيليكسيوني مثلا هنايا عندي بزاف، okay. اذا مشيت new head غيعطيني العدد ديال les Mavericks اللي كاينين. Donc كاينين 10، نقدر ندير groupe ديال خمسة و groupe ديال خمسة، donc خمسة ديال اليمين وخمسة ديال اليسار كيما بغيت انايا، okay. وهنايا كاين واحد المسألة اللي هذا خصنا نعرفوها، هي كيفاش انت كت enregistrer. يعني بديتي الترتيب من واحد حتى الخمسة، donc هذاك من واحد حتى الخمسة، إلا درتي شي effet غيبدا من واحد حتى الخمسة، باش تدور بهذه القضية. Donc ساهلة، كتجمعهم، كدير record وكتحطهم في البلاصة اللي بغيتي. من بعد إلا بغيت تسميهم كدير set وكتسميهم في هذاك ال logiciel، كتسميهم كيما بغيتي، يعني gauche، droite، اللي بغيتي، باش يجيك ساهل هادشي كيفاش نتايا من بعد شي easy sélection كيما بغيتي. هذه الطريقة الأولى. كاينة طريقة ثانية وهي أن نستعملو ال keyboard ديالنا باش نسيليكسيوني. باتشينا اللي قبل درنا سميناهم، بديناهم من 101 حتى 110، نقدرو نسجلو الخمسة اللي بقاو غير بال keyboard. نقدرو نديرو 106 true 110 at غيتسيليكسيوناو كيما كنفيزيونيزا كيبان لكم، ودير record وتحطهم حدا الاخرين وتدير عاوتاني set وتسميهم كيما بغيتي. هذه طريقة أخرى. كاين بزاف ديال الطرق، au fur et à mesure نزيدو في الفيديوهات، au fur et à mesure تعرفو بزاف ديال الطرق. دابا نحاولو نشوفو كيفاش ندير اونغوجيستريو des comps ديالنا ولا des cues، okay. اول حاجة كنديروها كنكليك على ال Projector، كنديرو locate. هاد locate هادي شنو كدير؟ هاد locate هادي ببساطة كتشعل اي حاجة، كديماري اي حاجة في العقل ديال ال logiciel. Par exemple كدير l'intensité 100%، كدير position ديالها ديال ال projecteur par défaut اللي فيه، كدير ال couleur، مجموع ديال les couleurs كاملين اللي هو ابيض، كدير اي حاجة كاينه في هذاك ال projecteur كتشعل باش كتحط لينا، يعني هذه هي ال locate، كتحط لينا يعني les paramètres ديال ال projecteur واجدين باش نخدمو حنايا. تقدر تموديفي اي حاجة من بعد، mais كتحطهم لك في البلاصة ديال ال programme. كتدخل للبلاصه ديال ال programme، كتكليك على programme، ها هي الفوق. ملي كتكليك على programme كيبان لك شحال من درتي locate شنو عطات. Donc عطات dimmer mode 100%، عطات ال pan، عطات ال tilt، عطات ال white في ال couleur، عطات في ال magenta zéro، عطات اي حاجه. كيبان لك strobe هنا انه open، كيبان لك انه ال iris انه هو wide، كيبان لك كتشوف جميع les paramètres اللي واقعين. Donc هنا تقدر تموديفي، تقدر دير اللي بغيتي. Donc دابا نريكورديو هاد القضية هادي، donc نريكورديو هاد القضيه. Donc ها هما les amplifiés كامل شاعلين عندنا، فرحانين بهادشي. كندير record، نكليكي على ال playback اللي بغيت، par exemple playback واحد. Donc يعطيك شنو كيوقع، كيقول لك playback واحد. بغينا نديرو cue تانية، كنمشيو layer 1 par exemple نبدلو الالوان، okay. نمشي بلا ما تعذب راسك، طفي هادشي عاوتاني، كتخدم à travers هادشي كيكون على الاحمر. ملي كنكليكي احمر كنمشي لل programme، كتشوف داكشي انه رجع red، فهمتي، كيبان لك بلا كترجع record. مثلا نبدلو شوية فهمتي اللون، نبدلو هذا، تقدر دير ال couleur انت ديال تميكسي كيما بغيتي، ما كاينش اللون direct تما. نديرو position par exemple نطلعوهم بحال هكا، نديرو ال fan سبريديهم شوية بحال هكا، داكشي زوين. نحيدو ال fan ديالنا، فرحانين حنا بحال هكا. نديرو record، نديرو step 2، okay. ها هو ال logiciel ديالنا، عنده فيه جوج ديال les cues، ثلاثة les cues كاين تما كما كتشوفو، okay. كطلع ال fader ديالي، كنشوف هذاك الشيء كامل اللي درت انايا كيمشي كامل، okay. احمر، بيض، احمر، خضر، position ديال الخضر، okay. مهمة هاد القضية، هاد ال mode هذا كيتسمى هاد الشيء حيت ما كيوقفش. Chase, okay. هاد chase هذا تقدر تخدمو في les concerts وداك الشيء, تقدر تحكم في ال speed, تقدر دير اللي بغيتي, okay. دير انت اللي بغيتي, عندك بزاف ديال البارامترات تلعب في هاد chase هذا, حيت انت خدام, حيت انت عاجبك هادشي, تقدر خدام لك داكشي انت اللي باغي, okay. السرعة ديالو, كلشي, يعني امورك كامل. هنايا كيما قلت لكم هاد les knobs هادو كاين بزاف ديال les paramètres, تحدد انت اللي بغيتي. Une fois خدام concert, une fois خدام un effet ديال théâtre. الا بغيتي تخدم théâtre par exemple, cue par cue, كدير cue timing. Cue timing يعني انت وليتي كتحكم قبل ما دوز لاي cue كدير go, okay. Cue timing à chaque fois كيولي الخدمة ديالك ماشية بوحده بوحده, okay. كاين chase timing و cue timing. Chase timing يعني ما كتوقفش, okay. و cue timing هي غير cue بوحدها, كل cue بوحدها, فهمتوا؟ ماشي. Donc كتكليكي على go, كيمشي لك من top ل top كاي par exemple في المسرحيات ولا شي حاجه. ومن هنا عندك des paramètres اخرين, تقدر مثلا تزيد fade بين كل top و top, بحال دوز من واحد لجوج في 2 ثواني, في 3 ثواني. كاين ال delay, كاين ال hard, كاين ال wet, كاين بزاف ديال les paramètres. نتايا مع تعمق شوية شوية الفيديوهات غنشرح لك بزاف ديال les paramètres باش تفهموا هاد القضية ديال انه كيسجل ال logiciel, كيسجل غير داكشي اللي كاين في الستيرفو ديالو. Donc par exemple حنا عندنا هذاك ال fader سجلنا فيه هادشي دابا بال locate, هادشي فيه يعني top بربعة. درنا حاجة أخرى, كليكيت على ال projecteur ديالي, كليكيت على ال magenta par exemple و مشيت لل programme, بان ليا اني درت غير الماجونتا, ما درتش locate في الاول, okay. الا ما درتش locate يعني normalement ما يبانوش ليا, ولكن حيت انايا طلع هاد ال fade au même temps غادي يبان ليا شنو كندير. Donc الا ريكورديت هاد القضية هادي ودتها على داكشي اللي كاين تما, okay, ودرت clear, الا مشيت ليها دابا هي ال top الرابع, كليكيت عليه, ها هو داز, ما كاين حتى حاجه. علاش؟ حيت ما ريكورديتش انايا l'intensité. هذيك locate كتعاوني باش ريكوردي l'intensité دابا, فهمتي؟ Donc هو ملي كتبغي تسجل كيسجل لك داكشي انت اللي كدير في les layers ديالك. الا ما درتيش شي حاجة في les layers راه ما غاديش تسجل, okay. حاجة ثانيه, الا بغينا نصححو دابا هذا المشكل هذا, كنكليك على ال projecteur, كندير locate, كندير الماجونتا ديالي, كندير ال position اللي بغيتها X Y, وكندير record وكندير top ديالي الخامس. اذا مشينا دابا لل top الخامس, play, انا كيبان لينا بان رجع. عرفنا كيفاش ديرو بلا ما نخافو من والو. الفيديو ان شاء الله الجاي غتشوفوا كيفاش الا درنا شي غلط وسط شي cue كيفاش نصحوه, كيفاش نيديتي وسط هذيك ال cue.